بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. جاءت هذه الآية في مجال وعظ المؤمنين وتعريفهم بطريق الرب سبحانه وتعالى. قول الله تبارك وتعالى: أم حسبتم، الحسبان هو الظن، يعني هل تظنون أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم، يعني ولم يحصل لكم ما حصل للأمم السابقة فيأتيكم مثل ما آتاهم من الاختبارات والابتلاءات التي يتبين بها صدق الصادق من كذب المدعي للإيمان. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة، أي دون اختبار وابتلاء، ولما يحصل لكم ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. والذين خلوا من قبلنا من أهل الإيمان، قال جل وعلا عما جاءهم، قال: مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. البأساء الشدة، والضراء الضر، فقد ابتلاهم الله تبارك وتعالى بأصناف من الابتلاءات. وزلزلوا من الكفار والأعداء. وقد قص الله تبارك وتعالى علينا فيما قص أحوال أهل الإيمان السابقين. فهذا نوح قد ابتلي والمؤمنون معه بلاء شديدا، وأصابهم الكرب العظيم من الكفار ومع من السخرية والاستهزاء والاحتقار، ثم التهديد. قالوا: لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين. آخر الأمر وآخر المطاف هددوه بأنه إما أن ينتهي عن دعوته وإلا أن يرجموه. وهكذا فعل بكل الرسل من بعده والأنبياء. فقد قيل للوط: لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين. وقال قوم شعيب له: لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. فهدد بإما أن يعودوا إلى ملتهم في الكفر، وإما أن يخرج هو وأهل الإيمان معه. وهذا موسى عليه السلام وقومه بني إسرائيل قد أوذوا وفتنوا وامتحنوا امتحانا عظيما، حتى قال بنو إسرائيل لموسى بعد أن جاءهم: قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال: عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. وانظر ما قال فرعون لملئه عندما حرضوه على بني إسرائيل وقالوا له: أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال: سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه: استعينوا بالله واصبروا
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. وهذا كذلك عيسى وحواريوه الذين آمنوا معه قد أوذوا وابتلوا بلاء عظيما، فقد لوحق عيسى بن مريم عليه السلام من قرية إلى قرية ومن مدينة إلى مدينة، والطلب في إثره. بنو إسرائيل الكفار منهم يعادونه عداء شديدا، والرومان يطلبونه بدفع وطلب من بني إسرائيل ليقتلوه. ثم هؤلاء الأنبياء قد الكثر الذين نالهم الأذى وبلغهم القتل في سبيل الله. فهذه سنة جارية في كل أهل الإيمان، هي أنهم يبتلوا، لكن يجعل الله تبارك وتعالى العاقبة لهم. فهنا هذه الآية إنما هي تذكير لأهل الإيمان أن طريقهم طريق طويل، وطريق كما يقال مليء بالأشواك، وفيه كثير من الآلام والمشاق والمتاعب، فيه البأساء شدة من الكفار، وفيه ضراء ضر، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. فهذه ضر وشدة قد تأتيهم أفرادا أو جماعات بسبب من الرب جل وعلا، وفيه أشياء أخرى تأتيهم بأسباب من الكفار يفتنونهم ويعذبونهم. وهكذا قد وقع يعني لأتباع محمد صلوات الله وسلامه عليه، فمنذ أن دعا النبي يعني إلى الإسلام في مكة واتبعه من اتبعه من ضعفة المسلمين ومن بعض أشرافهم، لقوا الآلام والمشقات والعذاب والإخراج، فأخرج كثير منهم من مكة، فروا بدينهم فيه. من بقي في مكة عذب، اضطهد، استهزئ به، ونال الأذى حتى شخص النبي صلوات الله وسلامه عليه صنوف من الأذى الشديد. يسجد النبي صلى الله عليه وسلم على الكعبة، فيأتي الكفار يتضاحكون به ويقولون من يأتي بسلى جزور بني فلان فيضعوه يعني على ظهر محمد إذا سجد، ويأتون بسلى الجزور ويجعلون النبي ساجد عند الكعبة فيضعون سلى الجزور على ظهره وهم يتضاحكون، والكل يدفع الآخر، يعني أنا ما سويت هذا الذي فعل، ويتضاحكون بهذا، حتى جاءت ابنته فاطمة عليه السلام فرفعت هذا عنه. وأمور عظيمة جدا من الابتلاءات وقعت. ثم إن النبي خرج بعد أن تآمر به الكفار ليقتلوه، فقد عزموا في نهاية المطاف أنه لا بد من قتل النبي صلوات الله وسلامه عليه. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يخرجوك أو يقتلوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. فيسر الله لنبيه أن يخرج سالما من بين يعني أيديهم ويأتي المدينة. ثم لما جاءت المدينة كانت هناك ابتلاءات للنبي والفئة المؤمنة معه بطريق آخر، فبالرغم أنه كانت لهم العزة في المدينة إلا أنهم ابتلوا بالكفار من كل مكان، حتى كان هذا الابتلاء في غزوة الخندق عندما أحيط بالمدينة وأصبحت يعني الكفار حولها يحيطون بها إحاطة كما يقال السوار بالمعصر، جاء المسلمين جنود الكفر من كل مكان. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود الكفر فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. زلزلت قلوبهم، وكثير منهم
يعني ظن بالله الظنون، كما قال جل وعلا: هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرور. إذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. فأمر عظيم هذا، يعني من جملة الابتلاءات. وظل المسلمون في هذه الابتلاءات حتى الفتح، حتى فتح مكة، وهم يعني يخرجون من ابتلاء إلى ابتلاء، كما قال تبارك وتعالى للمنافقين: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. فالله يذكر أهل الإيمان بأن طريق الجنة ليس طريقا سالما من العقبات، وأنه بمجرد أن يقول الإنسان أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله خلاص يصبح الطريق سالم وسالك إلى الجنة رأسا. لا، ده قبل أن يصل إلى الجنة لا بد أن يمر بمراحل طويلة من الابتلاءات والاختبارات والامتحانات. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة، يعني هكذا بلا ابتلاء ولا اختبار ولا امتحان. ولما يأتيكم، لما لم يحصل بعد، لما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم، يعني يأتيكم مثل ما أتاهم من هذه الأمور: مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. يعني أنه في الزلزال الشديد الرسول يقول قبل المؤمن، حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، استبطاء للنصر، يعني كأنهم يستبطئون نصر الله، متى سيأتينا، يعني لقد تأخر نصر الله تبارك وتعالى علينا. الرسول كمان يقول هذا، يعني ما هو فقط المؤمنون بل الرسول الذي يكون معهم يعني يلجأ إلى الله تبارك وتعالى ويدعو الله عز وجل، كما أخبر الله تبارك وتعالى عن نوح أنه قال: إني مغلوب فانتصر، إني مغلوب، يعني قد غلبت ووصل الأمر بي إلى الحد، يعني فانتصر، يعني فانتصر لي. وكما فعل لوط أنه قال لأضيافه من الملائكة وهو لا يعلمهم: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد، يعني يا ليت لي بقوة أو آوي إلى ركن شديد، يعني ينقذني مما أنا فيه، مما ينتظرني من الخزي والعار من هؤلاء المجرمين الذين أحاطوا بداره من كل مكان. وهكذا يعني الرسل وصل بهم الأمر إلى أنهم استبطأوا نصر الله تبارك وتعالى. وقال أهل الإيمان معه متى نصر الله. وقد جاء أن خباب بن الأرت رضي الله تعالى عنه يقول: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، فقلت له: يا رسول الله ألا تستنصر لنا، ألا تدعو لنا، يعني استنصر لنا الله عز وجل، اطلب لنا النصر من الله عز وجل، ادعو لنا. يقول: فجلس النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إن من كان قبلكم كان يؤتى أحدهم بالمنشار فيوضع على مفرق رأسه حتى يقع في القتين، يعني ينشر من مفرق الرأس حتى يشق شقين، ويمشط بأمشاط الحديد، يعني يأتي الكفار له بمشط من الحديد فيمشط ما بين عظمه ولحمه، يعني كل لحمه ينهش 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 كده حتى يقع ويبقى يعني عظامه فقط، لا يرده ذلك عن دينه. والله، أو قال: والذي نفس محمد بيده لتخرجن الضعينة من بصرى الشام إلى صنعاء اليمن لا تخاف إلا الله ولكنكم قوم تستعجلون. قال لهم: الأمر سيستقر وهذا الدين سيتمكن. وتخرج الضعينة، يعني المرأة المسافرة، تخرج من طرف الجزيرة إلى طرفها الآخر لا تخاف إلا الله سبحانه وتعالى. وكون امرأة تمشي آمنة لا يتعرض لها معناها الأمن في كل مكان. الآن في مكة حاضرة الجزيرة لا يستطيع الإنسان أن يشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا أبو ذر فقط قبل أن يشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله جاء فقط يسأل عن النبي
قال أين هذا الرجل الذي خرج فيكم يعني يزعم أنه نبي؟ فضربوه، كلهم تجمعوا عليه وضربوه حتى أغمي عليه، ولم يدفع عنه إلا العباس بن عبد المطلب. قال له هذا طريقكم، هذا من غفاري، وهذا طريقكم يعني في التجارة، هذا أهله يقطع طريقكم، ونحاهم عنه. وبقي 40 يوم يعني في مكة لا يسأله أحد ولا يعطي أحد كسرة خبز يأكلها، يقول والله بقيت فقط على ماء زمزم، يقول حتى سمنت. فقال النبي إنها طعام طعم وشفاء سقم. فبقي 40 يوم يعني لا يشرب إلا الماء فقط، يقاطعونه أهل مكة، والحال أنهم يطعمون الحجاج ويقرون الضيف، يأتيهم من يأتيهم من كل أطراف الجزيرة فيطعمونه ويكرمونه مجانا. ولكن لأن هذا يعني لما كان الإسلام تغير كل الأمر، وهذا لأنه فقط سأل عن النبي، ما عمل شيء، ما قال أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا أسلم، وإنما فقط لمجرد سؤاله عن النبي، ورجل غريب غفاري ونزل عندهم، فلم حتى يقروه ولم يضيفوه، وإنما ضربوا لمجرد فقط أنه سأل عن النبي صلوات الله وسلامه عليه. فهذا أمر يعني كأن الله يقول للمسلمين لا دخول للجنة دون ابتلاء واختبار وتمحيص. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم والذين خلوا من قبلنا الأمم السابقة من أهل الإيمان السابقين مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. قال جل وعلا ألا إن نصر الله قريب. أي اعلموا أيها المخاطبون أن نصر الله قريب، وإن استبطأه يعني أهل الإيمان فهو قريب لا بد أن يأتي، والعاقبة للمتقين. وهذا يعني هذا هو يعني سيرة كل أهل الإيمان من بدء الخليقة. فمع استبطائهم نصر إلا أنه جاء ونصرهم الله تبارك وتعالى، فقد نصر الله نوحا وأهل الإيمان وأنجاهم، وكذلك هود والذين آمنوا معه، وصالح والذين آمنوا معه، ولوط وأهل بيته، ونصر الله تبارك وتعالى إبراهيم من قومه وأذلهم ولم يمكنهم مما راموه من النيل منه، وكذلك نصر موسى وأهل الإيمان معه، وعيسى وأهل الإيمان معه. فالنصر لله والعاقبة دائما للمتقين. قال جل وعلا ألا إن نصر الله قريب. هذا الفاصل الذي جاء من السورة في ثنايا الأحكام نوع فاصل تعليمي عظيم، علم الله تبارك وتعالى فيه أهل الإيمان أعطاهم هذه الدروس البليغة العظيمة التي تبين لهم مسيرتهم إلى الله تبارك وتعالى. ثم تأتي بعد ذلك السورة في فاصل جديد من الأحكام التي يشرعها الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين. وجاءت هذه التشريعات جوابا على أسئلة يسألها أصحاب النبي صلوات الله وسلامه عليه. أول هذه الأسئلة قال جل وعلا يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. أول أمر جاء على الإنفاق، إنفاق المال. يسألونك ماذا ينفقون، وماذا ينفقون يعني ما الذي ينفقونه، كأنهم يريدون أن يحدد الله تبارك وتعالى لهم يعني مقدار النفقة وكيفيتها. فهنا وجههم الله تبارك وتعالى إلى الأبواب التي ينفقون منها، وأجابهم عن ماذا ينفقون إلى أن أي نفقة ينفقونها لله تبارك وتعالى فالله يقبله. قل ما أنفقتم من خير، أي خير، والخير المال وكل ما ينتفع به هذا خير. ومن خير يعني هذا لتأكيد يعني هذه النكرة إنه أي شيء أي خير كان ولو كان ذرة من هذا الخير، شق تمرة
أي صورة وأي جزء من الخير تنفقونه وجه الله تبارك وتعالى إلى يعني أولى يعني الأبواب بالنفقة، فقال فللوالدين. فالوالدين أحق الناس بحسن الصحبة وبالإنفاق عليهما وببذل المال لهما وفي راحتهما، وذلك أنه يعني من العبد استيفاء للحق، فإن للوالدين حق عظيم على يعني الأبناء، ولا مهما بالغ الإنسان لا يمكن أن يوفيهما حقهما. منين يوفي الإنسان حق أمه؟ فالأم عملت جميل لا يمكن للإنسان أن فهي جعلها الله تبارك وتعالى وعاء الخلقة، حملته في بطنها ما حملت 9 أشهر تزيد وتنقص، ثم التصق هذا الطفل بها حملا وإرضاعا وخدمة، كما قال جل وعلا وصينا الإنسان بولده إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا، وقال حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في 2 عام، فمع ضعف البنية يأتيها ضعف الحمل فيكون ضعف على ضعف، ثم إرضاع ل2 ثم لا ينفصل عنها إلا ب30 شهر، يعني 30 شهر هو تحمله وترضعه وتخدمه وتقوم به وتسهر عليه، فلا يمكن. وكذلك الوالد المنفق الذي رعى هذه الأم وهي زوجته وأنفق عليها وأنفق على الولد، هذا أمر عظيم. ولذلك قال النبي صلوات الله وسلامه عليه لا يجزي والد يعني والديه إلا أن يجدهما يعني عبدين فيعتقهما. هذا فقط هو الذي يمكن أن يجازي به يعني الإنسان والديه، إلا إذا وجد أمه أو أباه عبد واشتراه وأعتقه، فيكون هذا نعم هذا قد صنع فيهم جميلا مكافئ لجميلهما. فإذا مهما أنفق الإنسان لوالديه إنما هو مكافئ، أو يعني ولن يكون مكافئا، يعني إنما هو يؤدي دين عليه تجاههما. فللوالدين، وقد جاء أن الأم مقدمة كذلك على الأب، كما جاء في الحديث يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال أمك، قال ثم من؟ قال أمك، قال ثم من؟ قال أمك، قال ثم من؟ قال أبوك. وقد قدم الله تبارك وتعالى بعد الوصية بالوالدين قدم الأم، قال وصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه، فذكر الأم بعد ذكر الوالدين مما يدل على أنها مقدمة عليه. والأقربين، الأقربين يشمل كل من له قرابة، وطبعا القرابة هي درجات، فبعد الوالدين يأتي الإخوة، وفي الإخوة يتفاضلون، كل من كان أقرب في الرحم يكون أقرب في الأخوة، فالأخ الذي يليك أقرب يليك في الولادة أقرب إليك من الأخ الذي بعده، وهكذا. الإخوة الأشقاء أولا، ثم الإخوة لأم ثانيا، ثم الإخوة لأب، فهذه كذلك ترتيب الإخوة في الدين. ثم بعد ذلك يعني بعد الإخوة يأتي يعني صلة من يدلون من الأم، أقارب الأم، ثم أقارب الأب، وهكذا. فهؤلاء الأقربين، وأقرب القربة الأرحام، كل من يجتمعون ويلتقون عند رحم واحدة هم أرحام، فهؤلاء النفقة في هؤلاء. واليتامى، اليتامى جمع يتيم، واليتيم هو الذي مات أبوه وهو دون البلوغ، فبعد البلوغ لا يتم، فاليتيم المحتاج، وهذا غالبا ما يكون الإنسان إذا مات أبوه دون البلوغ، ربما يكون إذا لم يترك له مالا فيكون في الأعم الأغلب يعني ربما يكون فقيرا ومحتاجا. والمساكين جمع مسكين، والمسكين هو الفقير الذي أقعدته يعني وأسكنه الفقر وأقعده. وابن السبيل المسافر المحتاج الذي انقطعت نفقته وهو مسافر،
والسبيل هو الطريق، وسمي ابنا له من الملازمة، يعني الإنسان إذا لازم شيء يقال ابنه، فلأنه ملازم الطريق يعني ما زال لسه ملازما للطريق. وإذا كان محتاجا وإن كان غنيا في بلده لكن لا وسيلة له إلى يعني ماله، فهذا الغريب المحتاج هذا يعطى. ثم قال جل وعلا: وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. تكرير وإعادة وتأكيد في آخر الآية لما كان من أول الآية: ما أنفقتم من خير، ثم قال هنا: والله وما تفعلوا من خير، أي خير تفعلوه فإن الله به عليم. حظ منه سبحانه وتعالى أن يفعل الإنسان الخير، وذلك ما دام أن الله يعلمه. أي خير يعلمه الله عز وجل، وما دام أن الله يعلمه إذا لا بد أن يكافئ عليه وأن يجازي عليه سبحانه وتعالى، لأنه لا يضيع يعني عمل عامل قط. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. يعني اعلموا أيها المنفقون أن الله تبارك وتعالى عليم بما تنفقونه، فما دام أنه عليم بنفقة إذن لا تضيع عنده سبحانه وتعالى. هذا حظ عظيم على الإنفاق في سبيله. ثم جاءت الآيات إلى تشريع القتال وبيان أحكامه، فقال جل وعلا: كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. لما كان القتال من التشريعات الشديدة، فإن القتال إيجاب الله تبارك وتعالى المسلمين أن يقاتلوا الكفار للمصالح العظيمة التي شرعها الله تبارك وتعالى على القتال، كدفعهم وكذلك قتالهم للكفر حتى يرجعوا عن كفرهم وعنادهم وصدهم عن سبيل الله، كما قال جل وعلا: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب فيقاتلون للكفر. وكذلك قتال الذين يمنعون ويصدون عن سبيل الله عز وجل حتى يفتح الطريق لأهل الإيمان بزوال رؤوس الكفر والصادين عن سبيل الله، وكذلك الاستخلاص أهل الإيمان، وكذلك حتى لا تكون فتنة. للقتال منافع وفوائد عظيمة، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. يعلو الكفر ولا يبقى إيمان، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع بيع وصوامع ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. فلولا أن الله تبارك وتعالى يدفع أهل الإيمان بأهل الكفر لعلى الكفر ولما كان لله تبارك وتعالى في الأرض وهي أرضه من بيت يعبد فيها سبحانه وتعالى، لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. فالقتال له منافعه وفوائده العظيمة، لذلك فرضه الله تبارك وتعالى هنا على أهل الإيمان وقال: كتب عليكم القتال، وكتب أي فرض. لما كانت شريعة القتال شريعة شديدة وشاقة، لأن القتال ما معنى القتال؟ إنما هو تعريض للنفس والمال للهلاك، نفس للقتل والمال للضياع، وكذلك الأولاد والأهل والأوطان، هذه قتال الكفار، وقد يكون الكفار أكثر عددا وأكثر قوة. أقول لما كان الأمر كذلك فإن الله تبارك وتعالى سهل هذه المهمة الشاقة حتى يتقبلها أهل الإيمان، فقال: وهو كره لكم. نعلم أن القتال كره لكم، كره النفس، لأن هذا من التكاليف الشاقة. ثم قال جل وعلا: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. تركنا الوقت لهذه الآيات تفصيل في الحلقة الآتية إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.